السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في حلقة تاع اليوم غنبينوا الاخوان تاعنا كيفاش نقلبوا les injecteurs تاع واحد الفولكس فاغن جولف 4 بواسطة ال VCDS. اول حاجة كنديرو contact، ندخلو لل VCDS، نديرو sélectionner. ندخلو calculateur moteur، groupe 08، ونديماريو. كنمشيو ل groupe 13 0 13 go. هنا كيطلعك les valeurs تاع les injecteurs، و la valeur تاع les injecteurs كيكون بين 0 2 و plus 2. كيعطينا سيلندر 1، سيلندر 2، سيلندر 3، سيلندر 4. كيف كنلاحظوا هنا هاد les valeurs مزيانين، les injecteurs مزيانين، قراب من zéro. سيرو شوية les injecteurs ما كيديباسيوش plus deux وما كيهودوش على moins deux. كيف كتلاحظوا les injecteurs كيديروا correction مزيان. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.